السلام عليكم. غادي نشوفوا اليوم سكون ابل لوبن اوفيس. فهو لوبن اوفيس دي سويت بيروتيك، فهي من البرامج المكتبيه الحره، بمعنى المجانيه. وكاين لو ريفال ديالها وهو مايكروسوفت اوفيس. بالنسبه لرجال التعليم الاساتذه فعندنا نحن داك اوفيس 365 اللي الوزاره بشراكه مع مايكروسوفت تيعطيو لينا مجانا، داكور. ولكن هو راه الا ما كنتيش من اسره التعليم تيمكن لك تشريه باش تشتغل به بطريقه ليغال. ولكن بالمقابل كاين هناك برامج مكتبيه اللي هي حره مجانيه يمكن تحميلها بدون اي مشكل من عبر الانترنت والاشتغال عليها داخل الحاسوب، وهي مثلا سويت بيروتيك اوبن اوفيس او ليبر اوفيس كذلك. وسوف نرى اذا عند التحميل ديالها بطبيعه الحال غادي نشوفوا الموقع كيفاش غادي نديروا الموقع من اجل تمشيو على، يعني نحاول نمشي نتسنى شويه. اذا هنايا غادي نسد هادو. اذا غادي نمشي مثلا متصفح جوجل، نكتب هنايا سيت اوبن اوفيس، مثلا السيت اللي بغا يدير حتى ليبر اوفيس، لا بغا السيت ليبر اوفيس ولا وغادي ناخذ انا اوبن اوفيس لان ديجا محمل هنا بحال تقريبا بحال ما خاطر زايدين بعض لي زيكستونسيون. غنكليكي مثلا على هاد سميتو باش، وهذا هو الموقع من اجل التحميل. تندير تيليشارجي هنا وتيعطيني تيتسولني تيقول لي واش عندك الويندوز اكس بي ولا 7 ولا 10 ولا عندكم الماك. نتوما تختاروا على حساب اشنو السيستم ديكسبلوطاسيون اللي تشتغلوا به وصافي تتوركوا عليه. تندير مثلا ويندوز هنايا، انا معليش نحاول نحملو، داكور. هو تيقول لي تسنى، نقول ستارت. ها هو تعطيني تندير اونجستري. اون فوا تيتيليشارجا عاد نقوم بالتثبيت. اذا عند تثبيته داخل الحاسوب داك الوقت معليش نحتاجو كاع الانترنت. هذه هي الايقونه ديالو الا درناها على سطح المكتب. هذه بالنسبه لاوبن اوفيس. بالنسبه لليبر اوفيس تكون بطريقه بشكل اخر الايقونه، ولكن راه جوج كليكي دروان ندير ليه مثلا سو فورم دادمينستراتور ولا دوبل كليك ندير اوفر. نتسنى واحد شويه. اذا ندير وي ها هو هذا تحل لينا الوورد ديالو. اذا كما تشوفوا في الوورد ديالو كصفحات باش تنكتبوا عادي اللي تخدم في سميتو. اما تنبدلوا اللغه العربيه او الفرنسيه. اذا الفرنسيه مثلا جو في اكري بونجور، تبقى تكتب في سيزي سور لو كلافيي، داكور. اذا انا كتبت ندير نقيطات انا ندير. اذا بطبيعه الحال تشوفوا اون بو سيليكسيوني داك لو تكست ونمشي لهنايا. لاحظوا هنايا في الجناب كاين هنا لي سيم تاع لو تكست. اذا نبدل مثلا نشوف شحال غنديرو هنايا. نقلبو شويه هنا في الميليو، هنا في الجنب، هنا هادي نتومايا هنا نديرو بالكرا. هنا نتوما اللي غادي تقلبو بحال داكشي اللي كاين في الوورد الاخر عادي، ولكن هذا سي ان تي بو بروفيسيونيل زوين. إلي غراتوي تيليشارجا بارتير دو الانترنت. انا جو سوبريمي نسد عليا هاد الفوري. بطبيعه الحال كاين هنايا هاد الجنب كاين لي ستيل. لي ستيل تحتاجو تكون وثيقه اللي طويله نديرو شكون هو لو تيتر 1 شكون هو تيتر 2 الى اخره. بالنسبه هنايا كاينه واحد لا غاليري كي ريش فيها دي واحد الحويجات ممكن نصايرهم اجوتهم في اوتر دوكيمون. لاحظوا ريش مزيوتين كلها بالنسبه لي كويس. ندير تكليك دروا اجوتي كليك وتجي مستقبل يمكن لي عاد يجب زوج من السيدين ثم من بعد تشتغل عليه بالنسبة
يبغى يخدم على هاد البروغرام ميبغاش يخدم لوفيس، أو أنه لقى بأن هذا لأن فيه شي حويجات كما تتشوفو يمكن لا راه هي دايرة هنا ديكري وين تمشي ونكتب تحتو سي بون نوتر دوكيمون. هنايا الأصوات يمكن لك نزيد الصوت نصبر شوية كما تلاحظوا. الأصوات ممكن نستعملوهم مزيان حتى تكون في الباوربوينت. هنا لي غيغل قلنا لي بليس ماشي مشكل. إذا تيكون هذا هو الوورد ديالو. بطبيعة الحال فيه بزاف د الحويجات في الفيشي. Vous pouvez l'enregistrer une fois que vous pouvez l'exporter sous forme de PDF, vous pouvez les quitter, fermer, d'accord. Il y a édition, تجيب شي حاجة وتقوليها إلى آخره. هنايا l'affichage de plusieurs barres. هنايا اللي يمكن كيف afficher, insérer, objet, outil, paramètres de المحتوى D. هنايا outil, des outils, d'accord. Affichage, insertion. Il y a beaucoup de choses à insérer, des images à partir du fichier, des objets, d'accord, des formules mathématiques, des diagrammes. تنقولي ان دياغرام كليكي عليه فهمتيني طابلو دي دوني لي دياغرام ونقدر نموديفي فيهم باش ندخلو بالطريقة اللي بغيت، داكوغ. إذا تيكون هذا هو الوورد. بالنسبة إلا بغينا هي من هنا نوفو غادي نمشيو دابا كلاسور. شوفو الإكسل ديالو كيفاش داير. فوالا السيت هذا الإكسل كذلك بحال اللي تشوفو il marche avec des feuilles. Il y en a feuille 1, feuille 2, d'accord. بغيت نزيد وحدة أخرى هنا feuille هاذيك ندير أوكي. هاهما ثلاثة د الفeuilles. هنايا insérer une feuille, d'accord. Nombre de feuilles 4. نديرو مثلا 4 أوكي. à partir de راه تزادوا على هادوك باش تعرفوا شحال ولاو دابا الفايد. شوفوا 1 2 3 وغادي كليكي عليهم 3 كولور دونغلي كلشي بان اوكي. هادي اخر. إذا بالنسبة لهنا لي فورمي راه بحال اللي تنخدمو في الإكسل اللي فات. فوا تنجي هنايا راه كلشي عندي راسون. جو فو مونطر ولا بغيتو الحصص مقبلة غادي نديرو عطاني راسون ديالهم. وهنايا لي زيف دو إكس لو مود نتاع لي فونكسيون ها هما بحال اللي كاينين الأنواع ديالهم. هنا تاخد الضيفات تديرهم بارتين اوكي. إذا هذا هو الإكسل ديالو بالنسبة للأساتذة اللي كيتعلموا في الإكسل. ولكن هذا سي ان إكسل اللي هو غراتوي اي ان بتي بو بروفيسيونيل كون بو تيليشارجي افيك لوبن اوفيس ولا ليبر اوفيس. غادي نمشي لهنايا غادي نشوفو بريزونطاسيون هو الباوربوينت. ندير ديريكتومون كريي اون بريزونطاسيون. عاد من بعد بغيت نفتح شي وحدة اللي ديجا عندي اوريجينال فيو ولا ميثود. لا نخليها هنا هكا
نكتب هكا ندير كريي بريزونطاسيون. لاحظوا كيعطيني شريحة الميزانية، ولا بغيت ان موديل بحال هكا تنبدل من هنا الموديل الأول. بغيت نزيد شي وحدة، شوفوا هنايا عندي ديما غير اون مود ديابورama ماسكي هذيك، ولا إلا بغيتي دوبليكي. أنا مغاديش ندير هكاك، غادي ندير نوفيل ديابوزيتيف، عاوتاني نوفيل ديابوزيتيف. بغيت نسيبريمي راه كنت تنكليكي في 3 إلى آخره. غادي نسد هاد الفوالي هنايا نتاع الديابوزيتيف، وهنايا لو مود نورمال، لو مود بلان، مود نوت، بيرسبكتيف أو تريوز. حنا أغلبية تنخدمو أون مود كي نورمال. بغيت ندير نشوفو أون مود ديابوراما، نمشي لهنايا ونقول له ديكو فيغ لابيرسي، وتنبدا نكتب ديك لابيرسي تسريب. تندير هادشا بحال هادشي. دونك هذا بالنسبة إلا بغيت عندي باش ندير واحد شي أنيماسيون، مثلا جو في انسيري انسيرسيون إيماج أبارتيغ دان فيشي، نجيب شي تصويرة ولا كون كاتب شي تكست كومون جو في أكتيفي لي مثلا ناخد شي تصويرة، ناخد هادي جو في لانسيري. إذا ديما اون ايماج باش ندير عليها واحد لانيماسيون جو دوا لا سيليكسيون. نمشي ناخد ديابوزيتيف لي ماشي من هداك لو جونغ لي سميتو، ندير نوفيل ديابوزيتيف. غادي نهبط هاد، غادي نخرج هاد الفوي باش ما نختارش هادو، ولا نختار وحدة اللي مدياش هي اللي عليا ندير فيها هنايا. ندير فيها باش انسيرسيون، قلنا ايماج، فوالا. هاد ليماج il est sélectionné، داكور. غادي نسد هاد البلاصة نتاعها، il est sélectionné، داكور. يمكن نصغرها من هنا، ولكن بغيت ندير عليها اون انيماسيون. الوغ لانيماسيون il faut la sélectionner، ونمشيو نقلبو هنايا في لي زانيماسيون. اون فوا تنكليكينا تنمشي ندير اجوتي، هذا هو لو فولي دانيماسيون، ندير اجوتي وندير نختار النوع اللي بغيت نتاع اي جو لو فوا. هذا بور لا بريزونطا، وقت اللي نبغي نبريزونطي نختار اللي بغيت انا، هو اللي عاد تنفاليديه اوكي. وندير تري رابيد، نديرها تري لونت، داكور، وندير لها اوكي. صافي لير دابا بور لا فوا، تنشوف كيفاش عاد داكور. إذا سي كوم سا كو جو في دي زانيماسيون. هذا كيما قلنا نمشي ندير مثلا تكست، مثلا ندير بونجور، نمشي للسيليكسيون ندير اجوتي. هو il arrive، ندير حتى التكست، فوالا. ما كاين عدة أنواع، نمشي لي زاكسيتياسيون. التكست من أحسن ما خلو ليه من هنايا، تنشوف داك الوقت كومون يبغى يتغير، جو لو فاليد. دونك هادي سي لي زانيماسيون. كاين من بعد كاين لي ترانزيسيون. سي لي ترانزيسيون سي لو باساج اونتر من ديابوزيتيف لديابوزيتيف، كيفاش غادي تدوز داك لا ديابوزيتيف هي كاملة غادي تدوز. شوفو لا ترانزيسيون، كاين اختلاف ما بين لانيماسيون و لا ترانزيسيون. نديرها هي. Une fois que j'ai validé Diaomi, je vais voir tout le diaporama, au mode diaporama. Voilà. Voilà. Plus. Voilà. Je peux faire des choses extraordinaires. D'abord, أنا تنشرح لكم شي حاجة اللي هي نوريكم فين كاين سميتو غروسو مودو سكو فيه، وعاد يمكن لنا في شي حصص نشرح لكم بواحد الوحدة. كاين لابارتي اللي هي ديسان، وغادي نكمسي في ديسان باش ما نطولش ونشوفوش ندير طويلة. لاحظوا ديسان il y a plusieurs outils نتاع الديسان. ما سي تو شارجي باش ترسم،
ثم أشكال والكتاب إلى آخره. إذا هذه باج يمكننا ندير ندير وحدة أخرى إلى آخره ونبدا نرسم فيها. ندير une fois يمكن نكليكي على 3 جو في remplissage نبدل لا couleur dégradé مثلا. شنو ندير ندير نوتر شي بلا ندير نوتر فون على حساب المادة ديالكم على حساب التوجهات شنو بغيتو. فون جبت هادي درت remplissage dégradé archive couleur. داكوغ باش ندير واحد الحويجة هنايا واحد هنا نراجوت. غادي نسيليكسيونو كاملين تيكونو مجروبين كليك 3 ندير déjà ils sont groupés. Ouverture وقتي ديال نشوفو شنو تنصنعو داخل ديسان وكفر نبداو نحاولو نصنعو أشكال أخرى تحتاجو ليها. وهذا راه تصنعو بحال شي طابلو تانبريميه داك البرون فورما. هنا ماشي لاباج اللي أنا خدام فيها. إذا من هنا ندير أريير بلان مثلا ديكرافي خاطر حنا تنصنع التصويرات وهادو راه نطبعهم ونريجيستريهم داكوغ. كل واحد على حساب التوجه ديالو والمادة ديالو اللي تيمثل هداك الرسالة. كنختار نصايب دي فون مثلا عندي مستطيل بغيت ندير القياسات ديالو صحاب التكنولوجيا تيبغيو مثلا يديرو داكشي ديال الميزان هاكا ندير ليه هداك الشيما ديالو ولا كلانجيستري. شيما داكوغ. هنا تيكون عندي سي لا بارتي ديسان. إذا باش منطولوش لا فيديو كونطولي يعني نكتفي بهذا القدر. القصص قديمة غادي نفصل ندير أي الحويجات واحد بواحد من تحليل.